بسم الله الرحمن الرحيم، حياكم الله متابعينا الأعزاء الغاليين. نوخر بس سيارتي. ارسل حبيبي ارسل. ايوه يسارك يا عبد الله، بالضبط يسارك، شوف انا يسارك حاصلني فوق. ارجع. الشعب كله خايف، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. حلوة التسييفه حق الدباب. رينجر ديزل. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله، الله يعطيك العافية، ما شاء الله تبارك الله، الله يحميه ويحفظكم جميعا حبيب قلبي. ما في واحد سيبان مطلوب. أنا أشهد إنك سيبان مطنوخ والله والله كفو، ما شاء الله تبارك الله عليك. الله يبارك لك، الله يبارك لك، ما شاء الله تبارك الله. والله انك سيبان مطنوخ يا عبد الله. قدم معتز، ما شاء الله تبارك الله يا معتز، الله يبارك لك. تعال. ما شاء الله تبارك الله. قدم الأستاذ لا لا يا طليس، لا لا، كنسنا كنسنا كنسنا، الله يصلحه، كنسنا والله، كنسنا كنسنا. يضحك علي، ها تعال شوف يا طليس كمان يضحك علي والله، كنسنا كنس راجع. الله يبارك له، الله يبارك له. لا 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 لا، كويس الشباك مقفل. الله يا سوي معلم. يا طليس مسوي معلم، ها واير واير، انك سيبان مسوي مدرك، ها وعندي ايش يقول لك بالله ابو بكر؟ والله السيارة عندي لها اسبوع، قلت له والله الحفلة عندك الو، ايه ما دريت. معتز بالله قفل الباب، قفل الباب على السواكني هذا. لا حول ولا قوة إلا بالله. إذا ما تعرف تسوق النيسان سيب النيسان لأهله. أجيب لك لاعب محترف يسوق تويوتا؟ روح يلا توكل على الله وشغل الكاميرا. وعامل لي حالك زيب، والله ما حدش جاب خبرك. نقول عبد الله السواق، قاعدين نقول عبد الله السواق وعبد الله الاول من العالم. طليت يا طليت. روح يا معتز روح. فضحناه يا رجل، فضحناه. ايش رايك؟ ان شاء الله يعلق مرة ثانية؟ باذن الله. يا الله لو علق مرة ثانية. الحين بيحقد. ايوه خلاص كده حقد، لانه مسوي انا الدريك وانا المعلم، اكل هوا الطليس. سلام، هلا، مساك الله بالنور يا حبيبي، حياك الله. روح يا معتز ولا يا تركي، يلا انطلق. ما ادري والله الميكروفون فين اختفى. روح يا تركي. طبعا سامحناه لانه مو هو اللي يسوق سيارته. احسنت يا تركي، ما شاء الله تبارك الله. لا حد يطلع، روح روح كمل يا تركي. كفو يا تركي، كفو يا تركي. خلاص خلاص خلاص، عشان الغبار، خلاص خلاص. يلا يا عبد الله انطلق. يا عيال ترى حنرجع كذا. والله غبي، والله غبي. كمل كمل كمل. هنا حننغسل ترى. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله تبارك الله. رحمك يا ماجد، والله ربي رحمه. ويتقدم البطل ابو تريكه. خفنا الحجارة، اقول لك بجي عكس. خرجت من الآية. كمل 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 يا تركي. ما شاء الله، احسنت احسنت، كفو كفو تركي. قفل ال GoPro. احسنت يا تركي، ما شاء الله عليك. اي يا استاذي الفاضل. مرة يا اخي يعجبني لما يبتسم، يعرف انه غلطان. اي يعرف، ايوه ايوه والله لسه، والله اخذتها من فمي، يا اما انه عنده شيء يا اما جاب بقعة. تقدم التركي البطل. هذه ميله قوية، ما شاء الله. الان مع فقره المدير انطلق. تن تن. لم تزبط معنا. الحين اجيبها. افا يا راجح. لا تقول لا تقول. ايش فيه يا ابو يحيى؟ ايش فيه يا ابو يحيى؟ على الراق ابو يحيى، ابو يحيى على الراق. بدون double. ما شاء الله. أبا النية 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 النية. لا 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 طب ليه يا ابو يحيى كذا ليه؟ ايوه حاش. كان باقي شوية، كان باقي شوية، كان باقي شوية شوية بس شوية كده. كفو يا راجح، الله يبارك لك. نبيل ايش هذا؟ روح اتوكل على الله. اي راكان في حد؟ بعدين قل له يوقف. تبارك الله، انغسلنا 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 كلنا، انغسلنا انغسلنا كلنا، انغسلنا. يا طليس وقفها وقفها. ما شاء الله. ايش صلاح هذا؟ يا عمي اشرد. ما ياخذ وصل، ما ياخذ وصل، ما ياخذ وصل. يلا لسه داعس كلتش كمان؟ والله يا احمد. اسمع اسمع اسمع، انا هادي بوديها تركي. وين تركي؟ ابى بعد السيارة، ابى بعد سيارتك عشان الوبل. عشان مين؟ عشان الوبل دول قاعدين ينزلوا، لا تلوم. okay ما حلومك. ايوه خلاص انزل، حسبي الله على ابليسك، انزل انزل.